تعالي أباني صلاة وتسليم الإله في قدره على المصطفى وصحبه أهل على عليه صلاة الله ثم صلاة تركنا إلى الذكر والمجد استعفرني محبوب كلي وجملتي فوواصلني في حين سلمى تولتي وها أن هذا العبد كيف لله وقلب الورى والذات به تجلتي عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ربنا إلى الذكر والحب اتصل المحبوب كلي وجملتي وواصلني في حين سلمى تولتي وها أن هذا العبد كيف لله ربنا إلى الذكر والحب فتجمني شوقا وعزا لله بديت رأسي ولم تعد الذي أهيم به دورا أجلس بذكره فأصل ولم تجمع يا ربنا وديعا ترجم واحد الله من أجلك يا الله ذو عجز